الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، وبعد. حديثنا اليوم عن أفقه نساء الأمة، الصديقة بنت الصديق، أحب النساء إلى قلب النبي صلى الله عليه وسلم وأشدهم غيرة عليه، وهي التي أنزل الله براءتها في القرآن الكريم. ومات النبي صلى الله عليه وسلم في بيتها ودفن في حجرتها. إنها أم المؤمنين عائشة بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنها، الصديقة بنت الصديق. ولدت بمكة بعد مبعثه صلى الله عليه وسلم، ومنذ أن بدأت تعقل وجدت أبواها مؤمنين يقيمان شعائر الدين، فكانت تقول: لم أعقل أبوي إلا وهما يدينان الدين. فعاشت وتربت في بيت الإسلام، وفي بيت يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. ولما توفيت أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها، ولمس المسلمون احتياج النبي صلى الله عليه وسلم إلى زوجة تنسيه ألم الفراق وتراعيه هو وبناته، ذهبت خولة بنت حكيم لتعرض عليه هذا الأمر وتقول له: يا رسول الله، ألا تتزوج؟ قال: من؟ قالت: إن شئت بكرا وإن شئت ثيبا. قال: فمن البكر؟ قالت: ابنة أحب خلق الله عز وجل إليك، عائشة بنت أبي بكر. قال: ومن الثيب؟ قالت: سودة بنت زمعة، قد آمنت بك واتبعتك. قال: فاذهبي فاذكريهما علي. فدخلت بيت أبي بكر الصديق فقالت: يا أم رومان، ماذا أدخل الله عليكم من الخير والبركة؟ قالت: وما ذاك؟ قالت: أرسلني رسول الله صلى الله عليه وسلم أخطب عليه عائشة. قالت: انتظري أبا بكر حتى يأتي. فجاء أبو بكر فقالت: يا أبا بكر، ماذا أدخل الله عليكم من الخير والبركة؟ قال: وما ذاك؟ قالت: أرسلني رسول الله صلى الله عليه وسلم أخطب عليه عائشة. قال: وهل تصلح له؟ إنما هي ابنة أخيه. فرجعت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت له ذلك. قال: ارجعي إليه فقولي له: أنا أخوك وأنت أخي في الإسلام، وابنتك تصلح لي. قالت: فرجعت فذكرت ذلك له. قال: انتظري. وخرج. قالت أم رومان: إن مطعم ابن عدي قد كان ذكرها على ابنه، فوالله ما وعد أبو بكر موعدا قط فأخلفه. فذهب أبو بكر إليه، وقبل أن يكلمه قالت له زوجته: إننا نخاف على ابننا من ابنتك أن تصبئه. ووافقها مطعم على ذلك، ففرح أبو بكر بذلك وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم، فتزوجها، ولم يدخل بها إلا بعد الهجرة ب2 في شهر شوال. وكانت عائشة رضي الله عنها البكر الوحيد من أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، وكان سنها حينما دخل بها يصلح للزواج على عادة العرب آنذاك، وإلا ما كان مطعم يخطبها لابنه، ولكان أبو بكر رضي الله عنه يراجع النبي صلى الله عليه وسلم بسبب السن وليس بسبب الأخوة. تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم وكانت أحب أزواجه إلى قلبه. سأله يوما عمرو بن العاص رضي الله عنه فقال: يا رسول الله، من أحب الناس إليك؟ قال: عائشة. قال: من الرجال؟ قال: أبوها. ولصغر سنها كان النبي صلى الله عليه وسلم يعاملها معاملة مناسبة، فيمازحها ويلاطفها ويلبي رغبتها. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان الحبش يلعبون بحرابهم، فسترني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أنظر، فما زلت أنظر حتى كنت أنا أنصرف. وقالت: فاقدروا قدر الجارية الحديثة السن تسمع له. وحتى إنه صلى الله عليه وسلم كان يتسابق معها، فمرة تسبقه ومرة يسبقها، ويقول لها: هذه بتلك. لقد كان رباطهما وثيقا كالعروة الوثقى، ولذا كانت غيرتها عليه شديدة.
ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم علمنا كيف نتعامل مع طبائع النساء بلطف ولين، فقد كان يقول: استوصوا بالنساء خيرا. وكان لعائشة رضي الله عنها في القسمة يومان، يومها ويوم سودة جعلته لعائشة إرضاء لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ومنزلتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاحت لها أن تأخذ عن رسول الله علما كثيرا، حتى صارت أفقه النساء، وصارت مرجعا للصحابة رضي الله عنهم في الفقه والفتوى، ومدرسة في الحديث. عد الإمام الذهبي أحاديثها فكانت 2210 أحاديث. ولما قال فيها أهل الإفك ما قالوا زورا وبهتانا، أنزل الله براءتها من السماء قرآنا يتلى إلى يوم القيامة. ولما مرض النبي صلى الله عليه وسلم استأذن أزواجه أن يمرض في بيت عائشة فأذن له، فمكث في بيتها وحجرتها حتى توفاه الله عز وجل، ودفن في حجرتها، وكانت هي في 18 من عمره. وعاشت بعده إلى أن وافتها المنية سنة 57 عن عمر يناهز 66، ولقيت ربها آمنة مطمئنة راضية مرضية. لقد تعلمنا من سيرتها الطيبة كيف تطلب المرأة العلم وتبلغ فيه مبلغا وتعلمه للناس، وكيف محبة الزوجة لزوجها وغيرتها عليه، وكيف يشاركها زوجها المحبة ويتعامل مع غيرة زوجته، وكيف أن الله سبحانه وتعالى يدافع عن المؤمنين الصادقين والمؤمنات الصادقات ويرفع ذكرهم إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.